اليوم فيديو جديد وقصة جديدة. نهار السبت مع 7 ديال العشية، في وسط حي شعبي في كازا، كانت سميرة جالسة قدام المراية كتحط شوية ديال الماكياج. قلبها ما كانش مرتاح، شي حاجة كتقول لها بلي هاد الليلة ما غاديش تدوز عادية. راجلها ياسين قال لها غادي يمشي للخدمة الليلية في واحد المشروع ديال الميناء، وطلب منها انها ما تسناش، ولكن هي معمرها حست بامان من الكذوب ديالو، وكل مرة كيجيب حكاية جديدة. كل مرة كتواجهو وكيبدا يهضر ليها على الضغط والمشاكل وكتسكت حيت كتبغيه، ولكن الحب عمرو ما كيعمر الفراغ، والشك مني كيدخل كيخرب كلشي. سميرة بقات كتشوف في المراية وباغا تصدق باللي غير وسواس، ولكن في وسط الشك كاين صوت ضعيف كيقول ليها.